كيفاش نديرو باش ما يخرجش ليا الكلف ديال الحمل؟ يكذب عليك الكذاب الا قال لك شي واحد اختي راه ما يخرجش. المهم انا يخرج ليا في لحمي، كل وحده فين كيخرج ليها. قولوا لي البنات فين خرج لكم الكلف؟ كاين اللي كيخرج ليها في وجهها، كاين اللي كيخرج ليها في عنقها، كاين اللي كيخرج ليها في لحمها. انا خرج ليا الصراحة في لحمي، حد هنا حد عنقي. غيبان لكم شوية ديال الكحوليه، ولكن المهم غادي نبقى ندير لها هذيك la crème ديال Cura White حتى تمشي. عرفتوا شنو؟ لحمي كله عمر بالكلف، ولكن اختي من مور الحماله ما عرف، من مور الولادة ما عرفتش واش كيمشي ولا لا. المهم انا غادي نشارك معكم التجربة ديالي، غادي نشوف واش غادي يمشي ولا غادي يبقى. المهم البنات اللي كيسولوني على شي حاجة اللي في الفترة ديال الحماله، من الاحسن اختي ما ديري حتى شي كريم، حيت حنا كنكونوا sensibles. حاجة وحده اللي كنت كندير انا، كنت كنرطب وجهي. كنت déjà كنشارك معكم skin care ديالي. كنرطب وجهي وكنغسل وجهي بال gel nettoyant وكندير l'écran. هادو هما ثلاثة الحوايج اللي كنت كندير في الفترة ديال الحمل، وكنرطب هذا به.